Bienvenue à tous sur votre chaîne Apprendre le français avec Jalel. En fait, Saïd بلقياكم أصدقائي صديقاتي sur une autre vidéo pour voir d'autres cours et d'autres séances concernant la langue française. En fait, mes amis, اليوم إن شاء الله غادي نشرحوا واحد السؤال اللي هو عريض اللي كيتطرح دائما ودائما كنلقاوه في النقاشات بين الأصدقاء سواء في المدرسة سواء في الليسي سواء في الأوساط العائلية أو بين الأصدقاء. هذا السؤال هذا اللي كنلقاو هو pourquoi apprendre le français؟ علاش اليوم مطلوب منا باش نتعلموا اللغة الفرنسية؟ En fait, on a déjà parlé concernant les basiques de la langue. وحنا تنديروا الحصص فيما يخص la conjugaison, la grammaire, d'autres thèmes de la langue. دائما كنرجعوا للسؤال الأساسي اللي هو علاش أنا مطلوب مني نتعلم اللغة الفرنسية، هذه اللغة الأجنبية عليا. إذا أصدقائي صديقاتي، شيء واضح جدا أننا اليوم من بعد واحد البحث ويعني الآراء كلها كتجمع على كاينه أربعة ديال الأسباب مهمة، أربعة ديال الأسباب مهمة باش نتعلموا اللغة الفرنسية اللي اختصاصيا تيحطوها في النقطة الأولى هما لي غيزون بيرسونيل أو الأسباب الشخصية. لأسباب شخصية اليوم مطلوب منك تتعلم الفرنسية في مستويات مختلفة حسب المستوى اللي تقتنع به انت شخصيا وحسب المستوى اللي مطلوب منك، يعني في المستوى العائلي، على مستوى المهنة ديالك اللي كتمارس، او على مستوى مثلا الاسفار اللي كتسافر. دونك المستوى الشخصي عادي جدا ومطلوب جدا انك تكون مندمج لاقصى الحدود في العديد من الثقافات، والاطلاع ديالك والمعرفه ديالك بخبايا ديال اللغه الفرنسيه كتمكنك باش تحقق واحد الانسجام او ما يسمى تو سامبلومون بلانتيغراسيون، الاندماج في مجتمعات يعني اجنبيه عليك. مثلا على المستوى الشخصي الا كنتي كيمكن لك تتواصل بشكل صحيح باللغه الفرنسيه، كتفهمها وكتكلمها، كيمكن لك تندمج في اي مجتمع في العالم، وخا يكون مثلا مجتمع مثلا بعيد، مجتمع اسيوي او امريكي او اوروبي او افريقي، يمكن لك تندمج بسهوله لانك عندك لغه اجنبيه اللي كتواصل بها. دونك tu peux comprendre et te faire comprendre، بمعنى كيمكن لك تفهم الناس شنو كيقولوا وكيمكن لهم يفهموك شنو كتقول. اذا على المستوى الشخصي الامور واضحه، هذه واحد التنميه شخصيه بالنسبه لي، سي ان بلوس. دونك كما تيقول المثال، لما كنتقنوا لغه اجنبيه جديده فهي نافذه جديده كنفتحوها على العالم وكنوليو كنشوفوا العالم بواحد المنظور جديد من خلال هذه اللغه الجديده. النقطه الثانيه سون لي فورماسيون او التكوينات اللي كتلقى في الحياه ديالك. اليوم في المغرب كيبدا التكوين على مستوى اللغه الفرنسيه من المستوى الثاني او الثالث في المدرسه الابتدائيه. اذا بعد ما كندوزو عام او عامين في المدرسه الابتدائيه كنبداو كنتعلموا اللغه الفرنسيه. دونك ودائما كتلقاها قدامك، المستوى الابتدائي، الثانوي، وحتى في الدراسات العليا دائما كتلقى قدامك، محد كتزيد في الدراسه وانت دائما كتلقى قدامك devant toi la langue française que tu dois maîtriser. وفوق هادشي à chaque fois مطلوب منك باش تاخذ de bonnes notes sur les examens en langue française. غادي يكون مطلوب منك باش تجيب نقاط مزيانه في اللغه الفرنسيه باش تساعدك بانك تاخذ نقاط مزيانه وبانك تدوز للمستوى الموالي. اذا دائما مطلوب منا باش ناخذوا بعين الاعتبار يعني الامتحانات والماده اللغه الفرنسيه اللي كتاخذ واحد الحيز مهم في النظام المدرسي، في البرنامج المدرسي ديالنا. اذا اصدقائي صديقاتي وصلنا للنقطه الثالثه هي لا ريزون كولتوريل او بيان الاسباب اللي متعلقه بالثقافه. دونك كما كتعرفوا حنا في المغرب يعني كاين واحد الارتباط وثيق بالثقافه باللغه الفرنسيه لاسباب تاريخيه واقتصاديه وثقافيه. كذلك حنا مرتبطين بشكل او باخر باللغه الفرنسيه بالثقافه الفرنسيه. دونك باش نكونوا بيان اكسبتي بور بوفوار انتيغري، باش يمكننا ندمجوا وننسجموا ونتعرفوا بزاف د الاشياء في هذا الباب هذا، في هذا الاتجاه الفرنكوفوني كيمكن خصنا نتعلموا اللغه الفرنسيه. تعلم اللغه الفرنسيه هو شيء ممكن جدا اذا خدينا بعين الاعتبار الاساليب الجديده
الاساليب البسيطه والمبسطه، ويمكن لنا نرجعوا دائما لا غرامير، لا كونجوغازون، لا ليكسيك، لو فوكابولير، شويه بشويه كنتمرنوا من خلال الكتابات، من خلال القراءات، من خلال الانصات ديالنا. كيمكن لنا نطوروا اللغه الفرنسيه ديالنا شويه بشويه، ومن حدنا كنتقنوا اللغه الفرنسيه وكنزيدوا في المستوى ديالها، وحنا كنطالعوا اكثر واكثر على الثقافه الفرنكوفونيه. دونك اصدقائي صديقاتي، الدول الفرنكوفونيه اليوم في العالم، وبيان دي بي فرانكوفون 57 بي، اكثر من 57 دوله اليوم في العالم كتكلم اللغه الفرنسيه وكتواصل من خلال الثقافه والعقليه الفرنسيه. دونك حنا اليوم مطلوب منا باش اولا نعاونوا راسنا من ناحيه ديال التنقيط في الامتحانات، وشخصيا ننميو الشخصيه ديالنا. يمكننا نتواصلوا مع اكبر عدد من الناس. اليوم 57 دوله في العالم كتكلم فرنسيه. الا تقنا اللغه كيمكننا نتواصلوا مع المواطنين ديال 57 دوله بشكل بسيط وبشكل سلس. وهذه هي الميزه ديال النقطه ديال الثقافيه، يعني الاسباب الثقافيه اللي خصنا من اجلها نتعلموا شويه بشويه اللغه الفرنسيه. كنوصلوا للنقطه الرابعه، وهي لا لونغ دو لافونير، لغه المستقبل. صحيح ان اللغه الانجليزيه اليوم كتاخذ واحد المرتبه يعني رائده في بين اللغات في العالم، هي ماشي الاولى ولكن من بين اللغات الرائده. كذلك الفرنسيه اليوم عندها مستقبل كبير بالنظر للتنميه المستدامه اللي كتعرفها القاره الافريقيه. عدد كبير من الدول الافريقيه اليوم كلها فرانكوفونيه، يعني كتتكلم بالفرنسيه ومرتبطه بشكل او باخر ثقافيا وتاريخيا بالثقافه وباللغه الفرنسيه. وكما كنعرفوا بان الشعوب الافريقيه والقاره الافريقيه بشكل عام يعني غاديه في طريق النمو، وكتعرف واحد الانفجار ديموغرافي او واحد التنميه ديموغرافيه كبيره اللي غتخليها من بعد تاخذ اللغه الفرنسيه كتاخذ واحد المرتبه مهمه في المستقبل، لا من ناحيه اقتصاديه ولا من ناحيه الثقافيه. دونك اصدقائي صديقاتي، ومن بعد واحد البحث اللي درناه على مستوى تعلم اللغه الفرنسيه والاهميه ديالها، اليوم درنا واحد الخلاصه في اربعه ديال النقاط اللي هي التنميه الشخصيه، لي فورماسيون او التكوينات اللي كتلقى من الطفوله الى حتى لسن الرشد، من بعد التخرج ومن بعد تاخذ الدبلومات ديالك دائما كتعتمد وكتحتاج اللغه الفرنسيه. النقطه الثالثه هي اسباب اللي هي الثقافيه اللي مرتبطه يعني بالثقافات ديال العالم وبالتواصل بشكل سلس مع العالم كله. النقطه الرابعه هي لا لونغ دو لافونير، هي غادي تكون واحد اللغه ديال المستقبل اللي غتاخذ المكانه ديالها. Donc, mes amis, on a fait une conclusion, on a essayé de, bien évidemment, de vous donner les raisons pour lesquelles on doit apprendre à parler français et on doit apprendre à comprendre le français. Donc, c'est très très important. Sur le canal ديالنا apprendre le français avec Jalal, on va essayer de tout voir. On va voir tous les supports de la langue, جميع الشعب ديال اللغة. غادي نشوفوا بشكل تدريجي la conjugaison, la grammaire, on va faire des petites lectures. Le lexique, on va expliquer des vocabulaires, on va voir bien évidemment les œuvres او المؤلفات اللي مطروحه في البرنامج الثانوي في المغرب. غادي نحاولوا نتناولوا جميع الشعاب المتعلقه باللغه الفرنسيه، والهدف ديالنا اليوم هو الرفع من المستوى ديال اللغه الفرنسيه بين الطلاب ديالنا والتلاميذ ديالنا وعامه الناس بشكل عام باش تساعدهم في التنميه الشخصيه ديالهم. دونك اصدقائي صديقاتي، ما يفوتنيش نذكركم بالاشتراك في القناه ديالنا، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد من عندنا. الى عندكم اسئله او تعليقات او ملاحظات، حنا هنا باش نتواصلوا معكم ونتبادلوا المعلومات. ما بقى لي الا نودعكم. هذه الحصه ديال اليوم كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. ميرسي بوكو و تري تري بون جورني. ميرسي.